مساكم الله بالخير. مساك الله بالخير، يا مرحبا. تدرون عليكم حجز؟ ليش؟ محجوز النادي، وقالوا فلوس ما يزت، قالوا روحوا لفوا على بيوت اللاعبين القدامى والجدد عشان نكمل بيزاتي العدل. هذا قط رحنا. هذا ورقة من العدل، هذا ابوي، هذا القرار، وهذا حق اسمه الاغراض، هذه ابو اخذنا الطاولات، حجز كامل. اي ماكو غشمره، ماكو. اي محاربة فساد، والبراده عندكم ما تشتغل حليه. اي نل تبطل والثاني صلحوا النل. هذا الشوتات بعد. يلا يبا قفاش يا بابو، اسحب الليت هذا، سحبه خليه يعيشون بظلمه. نادي مطلوب فلوس. يلا فما لا ابوي، عندكم سيجارة؟